سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناقشنا في الحلقة السابقة البرنامج السياسي والاقتصادي للحزبين الكبيرين في أمريكا، الحزب الديمقراطي والحزب الجمهوري. ولما قرأنا عن القرارات الأخيرة التي يعتزم جو بايدن الرئيس الجديد للولايات المتحدة اتخاذها وتنفيذها، استغربنا من مقدار التطابق ما بين هذه القرارات وبرنامج الحزب الديمقراطي. نناقش في هذه الحلقة مقدار هذا التطابق ما بين القرارات وما بين البرنامج السياسي والاقتصادي للحزب الديمقراطي. تابعونا للنهاية لأنه معانا خبر صار للمهاجرين العرب. وقبل ما نبدأ لا تنسى الاشتراك واللايك وتفعيل زر الجرس لجل نبقى مع بعض في الفيديوهات القادمة. ولا تنساش بعد ما تكمل الفيديو هذا تتابع الفيديوهات السابقة. نبدأ. وجهة نظر الديمقراطي، ايش بيفكروا الديمقراطيين بالنسبه للضرائب؟ بيقولوا انه الضرائب يجب ان تكون على الطبقه الغنيه، ويجب ان تاخذ الحكومه هذه الضريبه لتستغلها في برامج لدعم الطبقه الدنيا والطبقه المتوسطه من خلال انظمه رعايه صحيه وخدمه اجتماعيه. بالنسبه للجمهوريين ايش بيفكروا بالنسبه للضرائب؟ بيقول لك الضرائب على الفقير والغني، ما فيش فرق بينهم، وايضا هم ضد رفع الحد الادنى للاجور لانه ما يشي تتضرر الشركات. اصلا هم بيركزوا على الحريه الاقتصاديه وفتح السوق، وبالتالي ما يشتوش اي حاجه تضر الشركات. زياده الاجور بتضر الشركات. سيتخذ جو بايدن قرارات متعلقه بانعاش الاقتصاد عبر فرض ضرائب اكثر على الشركات والاغنياء، واستخدام هذه الضرائب في برامج اجتماعيه وخدمات التعليم والبنى التحتيه اللي بيستهدفوا من خلالها الفقراء والطبقه الوسطى لتقليل الفجوه ما بين الاغنياء والفقراء. بينما الجمهوريين في برنامجهم يشجعون سوق حر ويشجعون الشركات لخلق فرص عمل أكثر وحل البطالة، ولكن مع كثير من الشركات وكثير من الرأسمالية تزداد الفجوة ما بين الأغنياء والفقراء. عقوبة الإعدام كيف ينظر لها الديمقراطيين؟ بينظروا بأنها غير ضرورية ويجب أن لا تكون ضمن العقوبات الموجودة والتي يعاقب بها الخارجين عن القانون. يعتقدوا بأنه يمكن أن يتم إصلاح هذا المجرم بعقوبات مشددة ومؤبدة. أما الجمهوريين فينظرون بأنه يجب أن تكون عقوبة الإعدام موجودة ضمن العقوبات الرادعة للمجرمين. قرارات جديدة تستهدف إصلاح السجون الذي يعتقد الديمقراطيين بأنه ليس مكانا إلا للأكثر عنفا، أما مرتكبي الجنايات فيجب إصلاحهم وتأهيلهم في مكان آخر غير السجون. الرعاية الصحية ينظر لها الديمقراطيين بأنها ضرورة، وبأن الحكومة يجب أن تتدخل في هذا الموضوع بحيث أنها تدعم الغير قادرين على تغطية نفقات رعايتهم الصحية. بينما الجمهوريين ينظرون بأنه لا يجب على الحكومة أن تتدخل في هذا الموضوع. من ضمن القرارات الهامة التي سيتخذها جو بايدن في حزمة هذه القرارات المستقبلية المرتقبة قرار يقضي بتوزيع لقاح كورونا فيروس على جميع المصابين في الولايات المتحدة بأكملها بشكل مجاني، وهذا ما يدعم البرنامج الديمقراطي اللي بيركز على الرعاية الصحية وتدخل الحكومة بشكل هام وبشكل مؤثر في هذا الموضوع، بينما يتنصل الجمهوريين من مسؤوليتهم في هذا الموضوع. كذلك الجمهوريين ينظرون لتوسع أكبر في السياسة الخارجية، ولذلك قلنا لكم جورج بوش والأب والابن حصل في وقتهم تدخل كبير جدا في أكثر من ساحة في العراق وفي أفغانستان في أكثر من دولة. بينما الديمقراطيين إيش بينظروا؟ بيقول لك إحنا يبتعدون عن التدخل في سياسة الدول، وأيضا يبتعدون كذلك في زيادة ميزانية الجيش، ويركزون على الداخل أكثر مما يركزون على الخارج. 5 سنوات مرت علينا نحن اليمنيين بحرب عبثية لا يوجد لها أفق ولا حل، والسبب بأنه الأمريكان كانوا مستفيدين من المسألة بقيادة الجمهوريين اللي كانوا بيشجعوا شركات الأسلحة وشركات الخدمات وغيرها من الشركات اللي تستفيد من أي صراع موجود في المنطقة. لكن الديمقراطيين بتوجههم الظاهر في برنامجهم بأنه هم ما بيشجعوش التدخل في الدول الأخرى وبيقلصوا ميزانية الجيش وغيرها من الأشياء. فنتأمل إن شاء الله بأنه سيتم
يتم فرض تسوية سياسية داخل اليمن أو خارج اليمن للناس اللي بيدعموا الداخل اللي بيتضاربوا داخل اليمن. بإذن الله نتأمل في هذه المسألة خير وحل قريب بإذن الله، لأن احنا عارفين أنه جورج بوش هو اللي دخل العراق، لكن من الذي أخرج الجنود الأمريكيين من داخل العراق؟ الديمقراطي أوباما. قرار جو بايدن بإعادة الولايات المتحدة إلى منظمة الصحة العالمية بعد أن أخرجها ترامب في أثناء أزمة كورونا العالمية. هذا الخروج مكن الصين بأن تمارس دور دولي كبير جدا مستفيدة من عدم تواجد أمريكا، وبايدن الآن كأنه بهذا القرار يرسل رسالة إلى الصين وإلى من تستفاد من عدم تواجد أمريكا في الملعب الدولي بأننا قادمون وأننا ما زلنا لاعبين رئيسيين في الملعب الدولي. الهجرة قضية هامة ينظر لها الديمقراطيين والجمهوريين بتباين شديد. فالديمقراطيين ينظرون للهجرة بأنها يجب أن تقنن، ولكن لا يجب أن تمنع بشكل كامل، ويجب أن يعطى الناس اللاجئين اللي بيلجؤوا لأمريكا يجب أن تسرع هذه الإجراءات لإعطائهم اللجوء. وأيضا هم ضد التهجير الجماعي لأنه بيعتقدوا بأنه ما هوش الحل للإرهاب والبطالة. أما الجمهوريين فهم مع إجراءات صارمة في الحدود وإجراءات أكثر صرامة في الهجرة، لأنهم بيعتقدوا بأن المهاجرين إلى الولايات المتحدة يضروا العمالة الأمريكية وبيسببوا كثير من البطالة. أيضا بيعتقدوا بأن الهجرة قد تسبب هجمات الإرهابية اللي بتحصل في أمريكا. هذا التوجه الجمهوري من خلال إجراءات ترامب أول ما طلع، حيث استهدف المهاجرين من أكثر من دولة من ضمنها اليمن والعراق وسوريا. وفي الأخير بشارة هذا الفيديو للمهاجرين العرب المهاجرين إلى الولايات المتحدة. قرار اتخذه ترامب في أثناء فترته الرئاسية قضى بمنع الهجرة من 5 دول عربية من ضمنها اليمن والعراق وسوريا والسودان. جو بايدن الآن يعتزم بأنه يلغي هذا القرار الجائر ويسهل منح اللجوء والهجرة للعرب من هذه الدول وللجميع بحسب برنامج الديمقراطيين اللي بيسهل عملية الهجرة ويفصل ما بين المهاجرين والإرهاب اللي بيجمعوا ما بينهم الجمهوريين في برنامجهم السياسي. وفي الأخير لا يسعنا إلا أن احنا ندعي رب العالمين انه يلهمنا ما الهمهم من وعي ورقي بيخليهم يتداولوا السلطه بدون ما يتضاربوا وبدون ما يطلقوا طلقه رصاص. اعتقد لو ترامب هذا موجود في الوطن العربي، لو هو عربي قد حرق المنطقه كلها. نسال الله حاجتين: نهايه الحرب في اليمن وان احنا نتداول السلطه سلميا في الوطن العربي كله. تحياتي ونشوفكم على خير ان شاء الله.